السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الصيدلانية سلمى الخوالدة. رح نحكي اليوم عن موضوع جديد واللي هو الكحة. رح نحكي عن الكوزز والكلاسيفيكيشن. الكف اللي هي الكحة. A cough is a protective reflex، عبارة عن defense mechanism forceful push of air. الجسم بيستخدمها لحتى ينظف الإيريتانت، الميوكس والملوثات الأخرى من الإير واي. في عنا مسببات كثير للكحة رح نحكي عنها كمان شوي. بتبلش عندي عملية الكف ريفلاكس بسبب تحفيز منطقة البرونكو بالمونري. بتتحفز عندي البرونكيال كاف تيشيو واللي تسمى الريسبتورز. طبعا في عنا عدة ريسبتورز، منها المستجيبة للميكانيكال ستريتش أو المستجيبة للكيميكالز أو المستجيبة لحدوث تغير في الحرارة أو حدوث بين، مثل النيرف اندنج اللي منها المايلينيتد رابيدلي ادابتنج ريسبتور أو النون مايلينيتد سي فايبر. إذن بالآخر هذول كلياتهم نحن بنسميهم الكف ريسبتور. أي irritation أو stimulation لأي واحد منهم راح ينبعث إشارة عن طريق الفيغاس نيرف للبرين، بالتحديد للمظلة أوبلينجاتا اللي بتحتوي على الكف سنتر. والكف سنتر راح يبعث إشارة من خلال الإفيرنت نيرف، تمام، إلى عضلات الصدر والدياجرام واللي هي الحجاب الحاجز ليصير لهم contraction، تمام. وهيك بتبدأ عملية الكف ريفلكس. طيب لنفرض إنه في عندي هذا الشطور الأمور كان في مكان فيه غبرة أو ملوثات أو كيميائيات أو أي ملوثات بشكل عام، تمام، ودخلت من هاي المواد إلى داخل جسمه عن طريق الأنف أو الفم، وراحت لعند المجرى التنفسي وبلشت تحفز وتعمل irritation للريسبتور اللي حكينا عنهم. هون هدول الريسبتور رح ينقلوا إشارة للدماغ لعند الكف سنتر اللي رح يعطي إشارة بحدوث عدة عمليات بتبدأ بأخذ الشخص زفير وإدخال كميات كبيرة من الهواء إلى داخل الرئة، وبعد هيك رح تنغلق عندي اللارينكس أو ما يسمى لسان المزمار، وهيك بسبب إغلاق اللارينكس وتواجد كمية كبيرة من الهواء داخل الرئة رح يصير في عندي نشوء ضغط، هيك رح يندفع الهواء للخارج بحدوث عملية الكف وإخراج الإريتنت إلى خارج الجسم. وهيك بشكل مبسط بنكون شرحنا إيش الميكانيزم للكف، تمام. أعراض الكف ممكن تكون متفاوتة متباينة، بتعتمد على المسبب لحدوث الكف. يعني أنا ممكن يكون في عندي بروتكتيف تشستي أو نون بروتكتيف يكون في عندي دراي كف. النون بروتكتيف كف واللي هو الدراي ما بتكون فيه ميوكس أو بلغم. البرودكتيف واللي هو بنسميه الويت كف هو نوع من الكحة بسبب تكوين ميوكس، تمام. ممكن هاي الميوكس تسبب لي شعور بالضيق أو القساوة في الصدر. البرودكتيف كف إحنا هون يعني الشخص بيكون بكح عبارة عن بلغم، بيطلع بلغم، هذا البلغم بيجي من اللنج واللور ايرواي، تمام. البرودكتيف كف مش بالضرورة يكون إشارة على وجود مرض خطير أو حتى احتياجي لمضاد حيوي، لكن في بعض الأحيان ممكن يكون دليل على وجود بنيمونيا أو هيرت فيلر. طبعا الكحة إذا زادت عن 3 أسابيع هون صار في أنا عندي إشارة إنه في مشكلة صحية، وهون بيكون زيارة الطبيب مهمة جدا. هيك بنكون حكينا عن الكلاسيفيكيشن الأول، إنه عندي نوعين من الكحة، عندي الويت كف وعندي الدراي كف. لنيجي نعمل لها كلاسيفيكيشن آخر
بدنا نميز ما بين الأكيوت كف وما بين الكرونيك كف. بداية الأكيوت كف بتكون الكحة المستمرة لأقل من 3 أسابيع، بينما الكرونيك كف بتكون 8 أسابيع فما أكثر. تمام، خلونا نعرف إيش أهم الأسباب لحدوث الأكيوت كف. أكثر وأكبر سبب شائع لحدوث الأكيوت كف عندي الفيرال انفكشن. الفيروسات بتهاجم عندي النوز، النيزل باسج، الماوث، الثروت اند الفويس بوكس. هاي المناطق كلياتها يطلق عليها الأبر ريسبيراتوري اتراكت. في البداية الفيروسات بتهاجم هاي المناطق، ما بعد هيك بتنتقل إلى الرئة. الكومون كولد اند فلو هو الفيروسات المسببة لحدوث الانفلاميشن والانفكشن للأبر ريسبيراتوري اتراكت. هذا الانفكشن بسبب لي الانفلاميشن والريدنس على الثروت، التراكيا أو حتى اللنج. في معظم الناس هذا النوع من الكف بيختفي ما بين أسبوعين إلى 3 أسابيع. أسباب أخرى لحدوث الأكيوت كف مثل الكوفيد 19، مثل اللارنجايتس، هو انفلاميشن على اللارينكس واللي هو لسان المزمار أو ما يسمى الفويس بوكس. تمام، إيش ممكن سببه؟ ممكن سببه overuse لإريتيشن، أو مثلا عندي السانيسايتس أو الووبين كف واللي بتسببها بكتيريا يطلق عليها البريتيوسز. تمام، الووبين كف أو ما نسميه بالعربي السعال الديكي. طبعا هذا السعال الديكي بيصيب الأطفال اللي عمرهم أقل من 5 سنوات. تمام، بالإضافة للإنفكشن اللي بيصير على الإيرواي أند اللنج مثل البرونكايتس أو حتى البنيمونيا. البرزيستنت كف، الكرونيك كف اللي بتمتد أكثر من 8 أسابيع. طبعا هون أنا بصير في عندي مشكلة صحية، الكف ريفلكس بيصير حساس أكثر لحدوث الكف. تمام، خلونا نعرف كوزز للبرزيستنت كف. بداية عندي البوست فايرال كف، يعني المريض بيكون مصاب بأبر ريسبيراتوري تراكت انفكشن مثلا كومون كولد أو فلو. تمام، لمدة مثلا 3 أسابيع، ما بعد ال3 أسابيع تمام بتضل عنده الكحة لمدة 8 أسابيع. تمام، وعادة سببها وخاصة عند الأطفال ما يسمى ب البوست نيزل إدريب. تمام، هو عبارة عن شو؟ هو عبارة عن ميوكس اللي موجودة بالنوز أو الميوكس اللي موجودة بالساينس اللي هي الجيوب الأنفية. تمام، بتنزل من خلف الأنف تمام إلى الحلق، واللي بتسبب تمام رجوع الكحة من أول وجديد، وطبعا بتكون لفترات طويلة. تمام، ثاني سبب واللي هو عنا الأزمة، واللي هو ما يشكل 34% تقريبا من الناس اللي عندهم كرونيك كف. تمام، بيكون سببه الأزمة. الهابت كف أو ما يسمى السوماتيك كف سيندروم، عبارة عن كحة جافة. تمام، غالبا بتكون إلها هارش ساوندينج كف، ما في underline medical cause. تمام، ما في سبب طبي معين، إلا إنها بالعادة بتكون بعد الإصابة بأبر respiratory tract infection، عادة ما تصيب الأطفال من عمر 6 سنوات إلى 12 سنة. طبعا هاي الكحة تختفي أثناء النوم، بتكون خلال النهار وبتختفي أثناء النوم. الكرونيك obstructive pulmonary disease COPD. تمام، بيكون في عندي تسكير للمجرى الهوائي أثناء التنفس، لهيك بصير أنا في عندي كحة، وهاي الكحة بالعادة بتكون كرونيك يعني طويلة جدا. انفكشن مثل الووبينج كف
حكينا اللي بتسببها البكتيريا اللي اسمها بيريتوزيس. تمام. إيش ممكن يكون في عندي مسببات أخرى للكف؟ مثلا عندي اللنج كانسر أو الكانسر أوف ذا لارينكس، برونكياكتسز، تمام، اللي بيصير فيها دمج للإيرواي، تمام، وهيك أنا ما بقدر أنظف الميوكس، بالتالي راح يتكون عندي بروتكتيف كف، يعني راح يتكون عندي البلغم. توبركلوسيس اللي هو السل، عافانا الله، بالإضافة إلى كرونيك انفكشن. سيستيك فايبروسيس واللي هي جيناتيك كونديشن، تمام، affect the lung. إيش عندي مسببات أخرى للكف؟ مثلا عندي الريفلكس جيرت، هي الحالة اللي بتصير لما حمض المعدة يطلع إلى عند الويند بيب أو ما يسمى التراكيا ويسبب لي irritation للمنطقة. أو الأوبستركتيف سليب أبنية واللي هي سليب disorder، بصير فيها الشخير بالإضافة إلى توقف التنفس أثناء النوم. بعض الأدوية وخاصة الأيس inhibitor، تمام، لذلك هاي نقطة جدا مهمة إنه إحنا نتأكد إنه المريض باخد هذا الدواء أو لا. تمام. الهيرت فيلر، تمام، واللي هي حالة بصير فيها عضلات القلب ضعيفة وغير قادرة على ضخ الدم إلى أجزاء الجسم. What does it mean if I cough after eating؟ لو كحيت أنا ما بعد ما خلصت الأكل فهذا دليل أو إشارة ممكن تكون على إنه صار في عندي أسيد ريفلكس. لكن لو كنت أكح، تمام، خلال الأكل فهاي دليل على إنه الأكل راح بطريق خاطئ، بدل ما يوصل إلى المعدة راح على طريق الرئة. لذلك الكحة هي عبارة عن ديفنس ميكانيزم لحتى أحاول أنا أطلع الأكل من الرئة. تمام. إيش استفدنا من الفيديو أو حتى إيش بدنا نميز من هذا الفيديو؟ بداية إنه في عندي ويت كاف ودراي كاف. لنميز بينهم، بداية الويت كاف بيطلع عندي ميوكس بينما الدراي كاف ما بيطلع. الويت كاف بيكون وكأنه الشخص بيصفر أثناء تنفسه، تمام، وإنت بتحس من صوته إنه في إشي رطب بالإيرواي، بيكون في عنده ألم بالصدر، وهاي الويت كاف بتكون أصعب وقت خلال النهار. الدراي كاف بيكون في عندي وكأنه في دغدغة، تمام، في الحلق، تمام. الدراي كاف بتكون عنيدة بالإضافة إنه أغلب الأحيان بتكون كرونيك، تمام، وغالبا بتكون سيئة خلال الليل، تمام. إذا مرة أخرى الويت كاف بيكون في عندي ميوكس، الدراي كاف ما عندي ميوكس، بيكون في عندي جفاف. بالويت كاف بيكون في عندي عدم راحة بالصدر، بالدراي كاف بيكون في عندي عدم راحة بالثروت، بحس وكأنه في irritation وكأنه في إشي بحكني أو في غبرة داخل الحلق، تمام. نراجع سوا أسباب الدراي أند ويت كاف. بداية الدراي كاف، الأزمة، الكولد، الجيرد، سليب أبنية، فوكال كورد ديسفانكشن، الأليرجيز والكوفيد. الويت كاف كمان عندي الكولد، الفلو، لونج انفكشن، سيستيك فايبروسيس، سي او بي دي، acute bronchitis، bronchoectasis. وهيك يعطيكم ألف عافية، بتمنى إنه كان فيديو مفيد. ما تنسوا تتابعونا ليوصلكم الفيديو الثاني من الكف.